لا زعما الا كلشي كيقول حاليا بان هواوي خدامه على المنتوجات ديالها راه ما كذبناش. الهاتف اللي جبت لكم اليوم هو البي 30 لايت، هو هاتف اللي في لا موين غام ديال هواوي، ولكن في الاستنتاج ديالي اللي استنتجت عليه في المده اللي استعملته لا من ناحيه ديال الماتيريال ولا الكاليتي ديالو حتى لي سبيكس ولي كاركتيرستيك ديالو، هاتف اللي كتحس بانه اوت غام بالثمن ديال لا موين غام. السلام عليكم. دونك الا تبعتوا لاشين اجي نسولك في هذا الشهر كامل غتكونوا لاحظتوا بانني درت فيديوهات على هواوي، على البي 30 سيريز اللي خرجوا. مشينا لفرنسا باش نشوفوا ليفينمون منين تلونساو عالميا، منين جينا درت لكم فلوغ في نفس الوقت انبوكسينغ ديال البي 30 برو. جينا درنا الفول ريفيو ديال البي 30 برو والبي 30 العادي، وقلت لكم بانني غنقدر نجيب البي 30 لايت في لاشين. ومنين استعملته شخصيا ما انتظرتش يكونوا فيه هاد الخصائص اللي غادي نقول لكم في هاد لا فيديو. الناس اللي خاصهم هاتف في لا موين غام واللي عندهم بودجي ما طالعش وبغاو شي حاجه ديال هواوي اللي يلاه خرجات مؤخرا، دونك هذا خاصهم ياخذوه بعين الاعتبار. ومره اخرى كنقولها ديما في لي فيديو ديال هواوي، شكرا ليهم بزاف من ناحيه ديال لي جيف واي اللي وقت ما كتبد لهم لاشين اجي نسولك ولا تيم اجي نسولك بانني خصكم تعطيوني شي حاجه اللي نربحها، واخا غير واحد ولا جوج ديال الناس ولا ثلاثه في لاشين ما كيقولوش لا. دونك شنو جبت لكم اليوم؟ جبت لكم هاتف اللي زايد اللي هو البي 30 لايت، اللي اللون ديالو هذا وايت، اللون اللي ابيض. غادي نشوفوا الانبوكسينغ ديالو ان شاء الله حتى هو في الاخر باش تشوفوا كيفاش كيجي. هذا واحد غادي يقدر يربحوا في هذا الفيديو اللي القيمه ديالو كدير 3199 درهم. دونك كيف العاده راكم عارفين ما خصني نقول حتى شي حاجه. هذا الفيديو خصني نشوف فيها سوبور اللي يكون خيالي، على الاقل توصل 12000 لايك بالسرعه، ونشوفوا ان شاء الله كيف ما العاده نديباسيوها بشكل اللي كبير. غندوي على هادشي من بعد ونبداو دابا نيشان ريفيو باش تعرفوا اكثر على الهواوي بي 30 لايت. دونك هادشي اللي كيجي في البواطه ديالو صراحه ما لقيت ما نقول. شوفوا الشكل كيفاش داير، شوفوا الالوان ديالو كي دايرين، شي حاجه اللي خطيره. قبل ما ندويو على الديزاين بعدا غادي نجبد لكم كيف العاده الايجابيات والسلبيات ديالو باش تعرفوا الخصائص ديالو كاملين. مي قبل من الديزاين غندوي لكم على الشاشه ديال البي 30 لايت اللي هو كيف ما قلت لكم هاتف اللي في لا موين غام. مي لا كاليتي ديال الشاشه ماشي اتش دي، ماشي اتش دي بلس، ماشي فول اتش دي، مي الفول اتش دي بلس، يعني الشاشه اللي خطيره غادي تستمتعوا بلا كاليتي ديالها. هي الشاشه اللي ماشي اوليد ولا اموليد، هي عباره عن شاشه اللي اي بي اس ال سي دي، مي لا كاليتي طالعه. دونك فيها نوتش في الفوق كيف ما كتلاحظوا، والسايز ديال الشاشه كامله هو 6.15 بوس. ودابا الديزاين اللي خطير، بالاخص هذا اللون اللي عندي اللي كيشبه الاورورا اللي كنا جبنا ديال بي 30 برو. صراحه لا كاليتي ديال هاد لا سيري كامله صدقات واعره. اللور ديالو مصاوب بالجاج، دونك هادشي ماشي بلاستيك، الجناب ميتال، يعني انه هاتف لي بريميوم. باش تعرفوا بانه محاضين لي ديتاي كاملين. لتحت كنلقاو يو اس بي تيب سي، يعني غادي تنساو اليو اس بي الميكرو يو اس بي العادي. وفي نفس الوقت كاين ميكرو جاك اللي ما تحيدش في هذا البي 30 لايت. زائد انه تقدروا ديروا فيه جوج ديال لي كارت سيم، ولا تقدروا ديروا كارت سيم وكارت ميكرو اس دي، ماشي نانو اس دي ديال هواوي، مي ميكرو اس دي اللي مولفين كنستعملوا، اللي تقدر توصل حتى ل 512 جيجا زايده. بما اننا جبدنا الميكرو اس دي، لا كاباسيتي اللي فيه هو عقلوا بان الثمن ديالو 3199 درهم، يعني ثمن اللي ملائم مقارنه مع هادشي اللي غادي نقول لكم كامل. فيه ماشي 64 جيجا ولا 32، فيه 128 جيجا ديال التخزين، زايد عليها كدعم 4 جيجا في الرام. اما بالنسبه للبروسيسور فهو بروسيسور ديال هواوي اللي هو الكيرين 710، هو بروسيسور اللي اوكتا كور في الاستعمال اللي سلس، ما غتلقاو حتى شي مشكل. وبطبيعه الحال بالنسبه لي جو
تقريبا لي جو كاملين اللي غادي تلقاو في البلاي ستور غادي يخدموا لكم بشكل اللي عادي. بابجي استعملتها فيه ومن لونسيتها نيشان تلونسات بكاليتي لي موين، ماشي لا كاليتي لي طايحه وماشي لي بيرفورمانس كاملين ديال بابجي، مي لي بيرفورمانس لي موين، ان غرافيزم اللي مقبول بزاف وما لقيت فيه لا بوغ لا حتى شي حاجه. يعني التليفون اللي كيصبر ويخدم لكم لي جو اللي غادي تبغيو كاملين. الاندرويد اللي فيه بطبيعه الحال هو اندرويد 9.0 اندرويد باي، زايد عليه لا شوكوش ديال هواوي اللي ولفنا عليها اللي هي الايموشن يو اي. كيف ما قلت لكم في لا فيديو ديال بي 30 برو، نفس الانترفاس اللي كنلاحظوا في تقريبا الهواتف كاملين ديال هواوي كاينه حتى في هذا البي 30 لايت. بلاصه بطبيعه الحال ديال لومبرانت اللي لقيتها صراحه سريعه، قولوا نتوما الراي ديالكم عليها كيف ما كتشوفوا. وفي نفس الوقت كاينه الفيس انلوك اللي بيان سور 2 دي ماشي 3 دي، دونك انا كنفضل اكثر الواحد يستعمل لومبرانت حيت سيكوريزي اكثر من الفيس انلوك العادي. اما البطاريه فيها 3340 ملي امبير، غادي نقدروا هي نقولوا بانها نقطه اللي سلبيه، ولكن الناس اللي متبعيني من شحال هادي راه عارفين استعملت بزاف ديال الهواتف ديال هواوي. شنو كيصرعوا في السوفتوير، يعني المانجمنت ديال لا باتري مخدوم بزاف في الهواتف ديال هواوي. دونك ما فيش مثلا 4000 ملي امبير بحال اغلبيه اللي كنشوفوا في السوق في الهواتف اللي كيبغيو يزيدوا في الكاباسيتي ديال لا باتري. ولكن استعمال ديال النهار، يعني نهار تقدر تستعمل لي ريزو سوسيو، تدخل تفرج في فيديوهات 4 جي غادي يدوز لكم النهار، ماشي مثلا نهار ونص ولا يومين. من نهار ديال الاستعمال ما تلقاو فيها حتى شي مشكل واخا فيه 3340 ملي امبير. دونك هذا هو كان تجربه على حسب الاستعمال ديالي. وفي نفس الوقت الا مشيتو تيشارجا لكم في لوبسيون ديال الفاست شارج اللي كيدعمها هذا البي 30 لايت. النقطه اللي خاصكم تعرفوا دابا اللي هي سلبيه بالنسبه ليا شخصيا كرأيي انه فيه المونو ماشي ستيريو، دونك تقريبا بحال البي 30 برو وحتى البي 30 العادي. يعني واخا هذا فيه البلاصه ديال الفوق ديال السبيكر ما كيخدموش بجوج، الصوت اللي مرتفع ولكن الا كنتو باغيين الصون اللي 3 دي وستيريو ما غاديش تلقاو في هذا البي 30 لايت. دابا ندويو بالنسبه للكاميرات. دونك كيف ما كتلاحظوا في اللور ديال الهاتف كاينين 3 ديال الكاميرات اللي كاملين كيدعمهم الذكاء الاصطناعي. وحده فيها ديال الكرون اللي فيها 24 ميجا بيكسل، الفتحه ديال العدسه ديالها هي 1.8، زايد عليها وحده ديال 8 ميجا بيكسل واللي هي ديال الالترا وايد. دونك حتى هو هاتف اللي في لا موين كام فيه لوبسيون ديال الالترا وايد اللي غادي نوريكم شنو صورت بها وغادي تعجبكم بزاف. اما اخر كابتور فيه 2 ميجا بيكسل، وهذا اللي كيف ما ولفتوا عليه هو اللي يقدر يعبر لكم لا بروفوندور اللي كتكون في ليفي بوكي ولا بورتري باش يدير لكم الضبابه مورا الوجه ديالكم. مثلا هادو اللي كتشوفوا دابا هما التصاور اللي صورت به. صراحه ما كنتش كنتظر حتى البي 30 لايت حتى هو تكون فيه هاد لا كاباسيتي وهاد لا كاليتي اللي كاميرات ديال 3 نورانيين اللي كيدعموا الذكاء الاصطناعي خرجوا تصاور اللي بحال هكا. راه شي حاجه اللي توب. كتقدروا تشوفوا دابا تصاور اللي عاديين في نفس الوقت بالالترا وايد كيفاش كيجيو، والذكاء الاصطناعي كيعطي واحد اللمسه ديال الالوان اللي خطيره في الهواتف كاملين ديال هواوي الاخرانيين اللي وليت كنستعمل. شوفوا بعينيكم. كنتسنى الراي ديالكم على هاد التصاور حيت انا صراحه عجبوني. الا جيت نقطو بالنسبه للتصاور مقارنه مع الثمن ولا كام اللي فيه غادي ياخذوا 9 على 10، ما كاينش فيها النقاش. وباش تعرفوا بانه هاتف اللي تسهل الثمن ديالو، والا كنتو كتقلبوا على هاتف اللي في لا موين كام كتفكروا في شي هاتف، هذا ما بين احسن لي شوا اللي كاينين في السوق. الكاميرا القداميه حتى هي فكروا فيها وداروا فيها 32 ميجا بيكسل. يعني في هاد لا سيري بي، بما ان البي كتكون مركزه اكثر على الفوتوغرافي وعلى لي كاميرا مخدومه مزيان وكثر حتى في البي 30 لايت. الناحيه ديال التصاور اللورانيه كيف ما قلت لكم وحتى القداميه اللي جاتني يمكن هذه هي احسن كاميرا ديال السيلفي اللي جربت في لا موين كام في الهواتف كاملين ديال لا موين كام اللي دازوا عندي مؤخرا. وبحال البي 30 برو والبي 30 العادي فيه حتى هو لوبسيون ديال نايت مود، يعني انه كتقدروا تكوندونسيو بزاف ديال التصاور في الليل ملي كتكون الاضاءه طايحه وكتخرج لكم تصاور اللي ناصحين وفيهم اكليراج اللي واضح. يعني بالعين المجرده راه ما كيبانش بحال هكا، كيبان مظلم بزاف وهو مضوي اكثر. يعني غتقدروا ديروا تصاور اللي خطيرين ملي كتكون الاضاءه ناقصه. هادشي اللي كاين صراحه. كنظن بان هذا الهاتف غيتمشى بزاف في المغرب، غادي تلقاو حاليا كيتباع في السوق. جربوا لا كاليتي ديال الفينينغ منين تمشيو تهزوا التليفون، شوفوا لا كاليتي باش مخدوم الجاج الميطالي في الجناب والسوفتوير ليكرون لي فول اتش دي بلس.
وردوا لي الخبار. سيروا شوفوا هادشي وردوا لي الخبار في لي كومونتير حيت راه مخدوم بزاف. هاتف في الميو دكام غادي ياخذ نيشان واحد 8.9 على 10 في لا كاتيجوري ديالو. دونك ايجابيات اللي كثر وكثر وكثر من السلبيات. يعني هاتف اللي تسهل يتخاد. سلبيات جوج ديال اللي كيف ما قلت لكم في لا فيديو اللي لقيت، هو انه سبيكر ماشي ستيريو مونو، ولا باتري اللي كدوز لكم نهار بشكل اللي كافي. يعني فيها 3340 ملي امبير، ماشي بحال مثلا 4000 ولا 4200 اللي ولينا كنشوفوه في السوق. هادو هما النقاط اللي نسبيا سلبيه، ماشي الاخر طوب وطوب بزاف. خذوها من عندي. واخيرا كيف العاده غادي ندوزو للبي 30. ها هو مازال مسدود، مي في الاخر غادي نحلو باش تشوفوا هذا اللون اللي ابيض اللي تا هو كيعطي واحد الكاريزم اللي واعر. غنشوفوا في الاخر هذا واحد غادي يربحوا القيمه ديالو راكم عرفتوها 3199 درهم. حظ موفق للجميع، وريوني الدعم ديالكم. بغيت نشوف شي حاجه اللي خرافيه، بالاخص في الفيديوهات ديال هواوي اللي كيكونوا في القناه. مده المشاركه اسبوع. وفي هذا النهار نيت في انستغرام غادي تلقاو شكون اللي ربح بالجيف اواي اللي فات. دخلوا لي ستوري، تابعوني في انستغرام، بقاو نوصلوا ل 100000 ابوني في انستغرام. غادي تعرفوا شكون اللي ربح بالمكانه الهواوي واتش جي تي اللي كدير تقريبا واحد 2000 درهم اليوم ان شاء الله. وفي نفس الوقت هذا من لهنا الاسبوع غادي تعلن على الفائز حتى هو. شوط المسابقه تكونوا دايرين جيم لا فيديو توصل على الاقل 12000 لايك، ونشوفوا شحال غنفوتوها. وخلي كومونتير لتحت كتب فيه اي حاجه بغيتي، ما تخليش كونتاكت ديالك. من لهنا الاسبوع نتلاقاو في انستغرام باش تعرفوا شكون غادي يكون الفائز. هادشي اللي كنتمنى الفيديو ديال اليوم تكون فاتكم. كنتمنى نهاركم يكون داز بخير وعلى خير. السلام عليكم.